الكل، اليوم باش نديرو formation تاعنا Powtoon. Il suffit de cliquer dans la barre d'adresse powtoon.com لهنا، والا تكتب tout simplement Powtoon ومش يعطيك اول lien هذايا Powtoon. مش تلقى روحك موجودة في ال مش تجيك عملت لهنا sign up، ريد sign up free. Et vous allez choisir votre compte Google. بحال ال home. تعمل création de compte, ça y est. Voilà. Ben, donc, Powtoon, c'est un outil qui nous permet de créer des vidéos explicatives animées. Lors de création de votre compte, vous allez trouver le dashboard, tous les Powtoon que vous allez créer. بالنسبة لكم donc puisque ما عندكم حتى Powtoon، donc باش تلقى vide. لهنا les Powtoon اللي عندي موجودين الكل que j'ai effectués. لهنا الفوق مش تلقى، مش يعطيك des templates. انا ننصحكم معناها من بعد ال formation انك تتفرج عليهم هذوما، تحل تتفرج على يعطيك لهنا plusieurs exemples. Donc que ce soit انت تستعملهم، يعطيك لما انك تستعملهم تبدل فيهم مثلا le texte et cetera، والا تشوف تاخذ منهم des idées، تعمل preview، تشوف les idées شنو هو يجم يعمل لك مثلا كيما هكايا. OK، باهي. قبل ما تقول اني مش نصنع Powtoon ومش نصنع تو présentation، لازم تكون عندك l'idée شنو هي، شنو مش تخدم بالضبط. واضحه، مش معناها ما تقولش انا مش نبدا نخدم وبعد تحل في page blanche قدامك وتقعد تغزر لها، لا، لازم يكون عندك des idées مش تبدا شنو مش تعمل et cetera. بالنسبة لينا تو مانيش باش نخدم لا بفيديو معناها ب un exemple déjà حاضر، باش نبداو نخدموا بلاك Powtoon. تقول لي شنو مش نخدموا exactement؟ Alors اليوم ال thème نتاعنا على الكوفيد 19، donc on va créer une vidéo explicative على les symptômes et les préventions du coronavirus. لهنا vous allez نعملوا juste شوية نشوفوهم الفيديو نتاعنا اللي باش نتحصلوا عليها اليوم et on va commencer à travailler. انا حضرت لكم les ressources، donc هذوكم هما les ressources باش نخدموا بهم. La fièvre, une toux et le respiration. Le coronavirus se propage d'une personne à une autre par des petites gouttelettes provoquées par la toux, saluer une autre personne contaminée, toucher une surface infectée. En principe, c'est fini. Donc, هذه هي l'animation باش نعملوها. Vous remarquez انه مش تلقى لهنا ال sigle تاع Powtoon، تلقى ال sigle تاع Powtoon تقول لي اش بيه ما يتنحاش، باش نقول لك هنا خاطرنا نخدموا بال version free. Donc une fois تصنع معناها un exemple، donc une présentation بال Powtoon، لهنا بعديك يعطيك تنجم ما تكملهاش في نهار، donc تعمل edit وتكمل تخدمها. يعطيك لهنا la possibilité de la dupliquer، يعطيك la possibilité de la supprimer، de travailler en collaboration. OK، به احنا donc تحبوا تخدموا معايا donc فرد وقت، donc vous allez cliquer sur blank Powtoon باش نبداو Powtoon في نوصف لل blank Powtoon. Tout le monde, ça va؟ حتى هما الميكرو ما خصوش عنده. Il vous demande شنو هو ال thème اللي تحب تختاره، يا modern age، يا whiteboard، يا كرتون، يا infographique، يا réel. احنا تنجم تختار اللي تحب، خاطر à tout moment تنجم تبدل من thème ل thème. انا اخترت modern تو. Vous allez trouver لهنا هيك ال modern age look اللي اخترتو ال thème. Alors هات نعطيو explication لل interface قبل كل شيء. لهنا مش تلقى ال slide نتاعك. Les présentations, donc قداش عندك من slide de votre Powtoon, كورونا والا كوفيد والا اللي تحب. لهنا l'enregistrement se fait automatique. C'est bon. هذايا ال zone de travail نتاعنا وين مش تخدم. هذايا qui permet la lecture تاع diapo هذا برك، وهذايا يعطيك ال lecture تاع tous les diapos. C'est bon. Vous allez trouver aussi ici timeline. هذا c'est le plus important اللي لازمك تفهموا من بعد. ال timeline هذايا كل حاجه وقتاش باش تعطيها l'ordre نتاعها باش تدخل لل scène. Alors نجي لهنا لل partie à droite. ال partie à droite لهنا vous allez choisir scène. Par la suite عندك ال background، اذا ما تحب background ماهوش animé، خاطر ال scène هي background animé. هذايا l'arrière-plan ماهوش animé. لهنا si vous allez ajouter du texte، لهنا les caractères, les personnages que vous allez ajouter. لهنا donc vous allez trouver les objets qu'on peut insérer à notre slide, les shapes, donc les formes. Par la suite les images, les vidéos et les sons. هنا les effets spéciaux. به باش نبدا اول حاجه، احنا اخترنا donc باش نبداو ب scène. به ال scène اللي اخترناها احنا موجوده في ال Modern Age وموجوده لهنا مشتقه plusieurs scènes. تنجم تشوفهم les scènes هذوما لهنا، les scènes relatives لل industrie. اللي مشتقاها فيها pro ما تستعملهاش. كان تستعمل version pro من بعد ليكا tu ne peux pas exporter votre fichier MP4. واضحه؟ ما تنجم ت exporter من بعد، يعطيك لما انك ت exporter version MP4 لازم ما تستعملش اي حاجه pro او كي مكتوبه pro. انا كل ما هو pro مش نبعد عليه. Donc نجي لهنا في l'intro، تقعد تتبع في les intros، تنجم تشوفهم les intros نتاعك. كل intro نجم ن cliquer، par exemple انا ما نعرفش ن cliquer على l'intro هذيا وننزل لهنا على ال play ونشوف l'intro هذيا كيفاش عاطيه. L'intro هذيا انا ما ماهيش تابعه ال sujet اللي حاجتي به، donc انا je prévois ونشوف شنو l'intro اللي انا نحبها. Par exemple لهنا نتبع، ما عجبني حتى شيء من هنا، نمشي نتبع intro واحده، نشوف شنو هما les intros اللي موجودين. Entre autres زاده je peux basculer من ال thème هذايا ال thème واحد اخر اللي حكينا عليهم الساعه. نجم نمشي مثلا تو كرتون. تقول لي لويش نمشي الكرتون؟ على خاطر lorsque vous basculez من les différents thèmes، كل thème يعطيك des scènes spécifiques ليه هو، mais تنجم تستعمل différents thèmes في différents slides، فمش حتى مشكل. Donc احنا ال thème اللي مش نشوفوه اللي حاجتنا بيه مش نلقاوه في ال modern. Donc باش نرجع لل modern، انا باش نرجع لل Modern Age ومش نمشي في l'intro باش نلوج على هذيك هذايا ال baffle هذايا. Donc باش نستعمل هذايا. OK، donc لهنا نبدل باش نكتب ال texte هذايا باش نستعملو هو بيدو. هنا نشوف الفيديو كيفاش باش تدخل. Donc هني هكايا، c'est bon. Donc لهنا باش نبدل باش نكتب كوفيد-19. Donc لهنا نجم لهنا نكبر كيما هكايا كيف كيف. نخدموا معاكم parallèle؟ اي يخدم معايا en parallèle. عندك اي حاجه انا نعاونك و même temps اني نحاول نعطي tous les détails. باه لهنا كي نختار اي élément يعطيني لهنا les paramètres. هذم les paramètres تو بعد نجي نحكي فيها من بعد. C'est bon، تو مش نحطوها كيما هكايا ومن بعديك تو نستحقوهم في حوايج اخرى. Donc لهنا juste باش نكتب كوفيد 19. لهنا شنو نكتبو؟ Par exemple في هذايا باش نكتب donc قلنا prévention symptômes, j'adore. Donc لهنا باش نكتب symptômes. مش نكتب prévention. P majuscule. P majuscule. لهنا je vais modifier. نجم نبدل le style d'écriture. ريت كيف هيكم les paramètres اللي قلنا عليهم لهنا. كي نكليكي على ال zone يظهر لي هذوكم. عاود نكليكي على ال zone تجيني هذه تاع ال paramètres setting، نكليكي عليها يافيشي لي لهنا. Donc je peux modifier donc ال police. باه نشوف وين شنيا مثلا كيما هكا الكتيبة، وهذه لهنا تنجم تكتب اسمك، تنجم تكتب STEM، تنجم تكتب donc اللي تحب STEM association. C'est bon. Alors نجي توا نحكي شوية على ال timeline باش ناخذوا عليه فكرة. ال timeline هذايا vous remarquez انه اي composant لهنا موجود مش تلقاه موجود في ال timeline تاعنا لهنا. واضح؟ يعني هنا هذايا relatif هكا كي نكليكي عليه يعطيني شنو هي ال sélection تاع هذايا. هذايا مش يظهر في par exemple après une seconde، هذايا مش يظهروا مع بعضهم 4 éléments. OK هذوما باش نخدموا بهم احنا من بعد. Donc احنا juste توا باش ناخذ فكرة اللي لهنا هذا ال timeline هو يعطيك كل élément وقتاش il apparaît في ال slide نتاعك. انا نشوف لهنا باش نعاود نكليكي باش نشوف. Donc هاكما les éléments تاعي نكمل. Voilà c'est bon. نجم توا نتحكم في slide هذايا قداش نتحكم في slide هذايا قداش من seconde. Par défaut slide هذايا في 5 secondes. نجم ننقص في ال nombre de secondes اذا لقيته هو معناها ياسر بالنسبة لي ك intro، نجم ننقص في ال slide. كيما نجم نزيد في ال temps تاع ال slide هذاك قداش نحبوا يقعد وقت. فما لهنا هذايا تاع ال son، لهنا كي تكليك عليها يقول لك est-ce que tu veux ajouter de la musique لل Powtoon كامل والا تحبش تزيد voix لل current slide. معناها ال slide هذايا احنا نحبوا نزيدوا voix اللي هي كوفيد 19. OK donc soit اني مش نزيد من هنا add voice من هنا، والا مش نجي لل sound من هنا. Les deux façons, les deux sont correctes. اذا مش نزيد لهنا مش نلقى je vais ajouter voice, je vais ajouter de la voix. Donc يقول لك add voice. به انا لهنا عملت add voice كي انا نحب نتكلم record، كي انا مش نتكلم مثلا انا مش نعمل record مش نتكلم. اول حاجة je dois choisir في ال current slide، خاطر كي نحطه هو لهنا، كي نحطه هو لهنا معناها على ال entier Powtoon مش تجيني على ال Powtoon كامل. انا لهنا كي نختارو يقول لي راهو ال choix ال son تاعك ne doit pas dépasser les 20 secondes. OK معناها كل slide عندك الحق maximum في ال son 20 secondes. Je vais commencer start record et je vais par exemple dire donc نقعد نستنى 2 1 ما نبدا كاين وقت تبدا 0 1 كوفيد 19 stop record. نجم نسمع donc نسمع قبل ما نسيفي. ريت الكلام الاولاني واضح. Donc je vais dire supprimer، نعاود مش ما يجيش ال son الاخر معاه. كوفيد 19 Je peux enregistrer. نعطي un nom مثلا كوفيد 19 et je vais enregistrer. لهنا باش نلقاه اهوكا هذيك الكوفيد 19 جا automatiquement في ال current slide. OK، هذه méthode. انا je vais supprimer ce fichier son باش نوريكم انتم كيفاش، باش ما نقعدوش نستعملوا les micros. Donc je vais supprimer هذايا باش ما نقعدوش نستعملوا donc les micros. حضرت لكم les fichiers MP3. Donc انت كي تعمل add voice ما عادش باش تعمل record، باش ما نسجلوش احنا، باش نستعملوا upload. Donc vous allez uploader ال fichier الاولاني اللي حطيته لكم انا في ال formation Powtoon، اسمه كوفيد 19. Donc مش تختار على ال current slide، لازم current slide، وتقول له use. C'est bon. Donc لهنا نعاود نسمعكم هنا باش تسمعوا ال son. C'est bon pour Je l'ai introduit وسمعته، c'est bon. حتى انا je l'ai testé و Je vais passer maintenant un deuxième slide. ال deuxième slide نتاعنا نعمل كيما هكايا، donc blank slide بال plus لهنا. مش نختار slide vide هذايا، مش نجيبو كيف كيف. Donc مش نرى اللي انا كنت نخدم على ال modern age، مش نتحول لل thème واحد اخر اللي هو ايوا. تو احنا on a introduit le son وما عملنالوش paramétrage وكل. ال son ما فيهش paramétrage par défaut. معناها مش يبدا من اول من اول ال scène، يبدا à partir de une seconde هكاك هو يبدا. مش ناخذ ال thème الثاني اللي هو whiteboard هذايا. به في ال whiteboard كيف كيف، donc نقعد ديما في ال scène. Vous allez remarquer انه les intros تاع ال whiteboard ما هماش هما بيدهم les intros اللي كنا فيهم في ال modern age في ال thème الاخر. واضح؟ Donc لهنا باش تنجم تعرفهم هذوما لازمك تقعد تتفرج عليهم، تحط القيد، تقعد تشوف les thèmes اللي موجودين في ال modern age في ال whiteboard، خاطر مش تلقى une différence واضحه. Donc انا مش نحاول نختار باش نلقى par exemple ال thème هذايا. OK، alors انا شنو جيت عملت هذايا باش نبدلها، باش نسميها symptôme. احنا الاولانيه قلنا symptôme. لهنا باش نبدلها كورونا فيروس. انها انا هذوك les thèmes ما جاونيش، كيفاش نرجع لهم؟ اخترت white look، whiteboard look وما جاونيش. لل scène هذه اول وحده ريتا، هذه اول وحده تكليكي عليها، هذه يعطيك des scènes animées. هذه الثانيه ال background يعطيك des backgrounds معناها non animés. انا مش نختار scène، مش نحاول نخدم توا ال slide الاول وال slide الثاني par des scènes animées، ومن بعد ليكا في slide 3 و slide 4 مش نخدموا ب les backgrounds معناها des thèmes non animés. C'est bon؟ لا هذه عاودها لي خاطر جاوني noir et blanc. Voilà حتى انا جاني نفس حتى انا كيف كيف، حتى انا ما جاتنيش هذه. على شنو نزلت زعما؟ بالكش انت نزلت قبلها خاطر كنت déjà خادمه. Whiteboard look. كي جينا لل scène لهنا، Voilà لل scène مش تجي لهنا مش تلقى intro. نزلت على ال intro. نزلت على ال intro. Voilà. هو يعطيهم لك لهنا، يعطيك les scènes par catégorie. هذه spécifique، هذه image grid. Donc انت لازمك وقيت معناها باش تشوفهم، تقعد تتفرج عليهم، تشوف شنو الحوايج اللي تنجم انت تستعملهم. واضحه؟ انا باش ما نقعدوش ندوروا عليهم الكل، انا donc عارفه البلايص نتاعهم، donc نمشي لهم cibler à force اللي انا خاطرني خدمت به، donc à peu près نعرف وين نلقى les scènes اللي انا نستحقهم. واضحه؟ انت à force تو تخدم Powtoon ولا اثنين تو تستانس بشويه بشويه. C'est bon؟ يتحلوا لك les intros، يتحلوا لك les exemples. Donc احنا اخترنا l'intro هذه اللي مكتوب عليها anniversaire، anniversary ولا حاجة كي هكايا. هلا وجيت شنو عملت؟ J'ai modifié ال texte. Donc هذه حطيتها symptômes، وهذه جيت كتبت عليها كورونا فيروس. جيت بدلت لهنا نلقى كورونا فيروس، لهنا جاتني على سطرين. وهذوما donc انا شنو باش نعمل؟ هذوما باش نسيليكسيونيهم من بعدهم هكا شوية، باش نزيد من بعد نكبر في الكورونا فيروس. هذه من بعدها هكا شوية، وهذه كيف كيف من بعدها هكا شوية. Donc كيما هكا هذه الكورونا فيروس. Donc انا مش نزيد نحلها. Voilà كورونا فيروس كيما هكايا. Donc انا عندي سؤال. مرحبا. انا حبيت نكتب كورونا فيروس، مشيت المربع مشى وهرب وما لقيتوش. باهي c'est pas grave، انت تنجم تجي لل texte من هنا وتختار اي texte، مثلا هذايا تكليكي عليه تو يجيك هو هذاك texte واحد اخر تكتب فيه انت الكورونا فيروس وكذا، تبدل اللون نتاعو خاطر احنا اللون هنا ما يظليش، donc نبدل اللون نتاعو ابيض. Donc ونكمل نكتب كورونا فيروس اهوكا. OK يعطيني ما نحاولو وين ما نحب، و je peux le supprimer اذا انا ما نستحقوش. لهنا نجم نكبر له ال taille نتاعو اذا انا حاشي باش نكبر ال taille. Donc كيما قلنا اذا حاشي باش نبدل له style تاع l'écriture نتاعو، donc نجي لهنا ونختار شنو ال style d'écriture اللي انا نحبها. C'est bon. انا بلي كيفاش اخترت؟ انا لهنا j'en ai pas besoin بالتصويره هذيا، حاش جبت تصويره واحدة اخرى، ما حاشيش تصويره anniversaire. Donc نمشي نعمل له swap، معناها il va modifier، يعطيك يقول لك بدل شنيا التصويره اللي انت تحبها. Donc انا ما حاجتيش من ال kitchen، ما هو يعطيني par défaut لهنا من ال kitchen، انا مش نقول له من ال basique free ونلوج على التصويره. ريتا هذيا جابني directement لهنا لل props هذوما. Donc انا نحاول نختار تصويره، والا اذا انا عندي تصويره واحدة اخرى نجم نمشي نتيليشارجي نجيب التصويره هذيك وتنقول لكم بعد ليك كيفاش. به انا مش نحاول نشوف هنا وين هذيك التصويره، نحاول نختار حاجة عندها علاقة. مثلا انا قلت باش نختار هذه البرق هذاك يبدا هابط كورونا فيروس. انها بلي كورونا فيروس اللي كتبتها انت، انا جاتني على سطرين. Donc كيفاش كبرت حطيتها على سطر واحد؟ انا شنو عملت؟ جيت لهذوما، j'ai sélectionné هذوما وقعدت نمشي بيهم هكا على جنب، que ce soit par bouton de direction، que ce soit استعملت تهزم انت بال souris نتاعك على نفس الخط وتريقل امورك كيما هكايا. بعد ليكا يعطيك انت تشد هذه تبدلها تكبرها وتصغر ال zone نتاعك، ال zone de texte. ما يعطيني، ما يخلينيش نكبرها ونصغرها هنا. شوف انت تعرفش علاش؟ خاطر هما les deux zones de texte فوق بعضهم ريتها. Donc تحس روحك انه يعطيك انت كي تكليكي عليها طلعها لفوق هكايا، هزها بعيد، كبرها رجلها انت كيما تحب. من بعد ليكا عاود رجعها. Ça va, c'est bon. عاود رجعها وين ما تحب انت. C'est bon, merci. اني تو مش نقرا شنو فما. Donc بهذايا هيك كورونا فيروس كيفاش تجيني les symptômes. نجم نزيد لهنا صوت ونجم نعمل اللي نحب. لكن يا مدام انا ما جاتني العلامة اما نتاع عيد ميلاد ما تنحتش. انت تنجم تسيبريميها هيك تصويره العيد ميلاد، شوف مش تجيك في بلاصتها وفي عاوز انت تقعد تسيبريمي هكاك. انا عملت swap، je modifie، عملت swap، je modifie هذيك direct. عملت swap كيف كنتي وتبعت. تلقاك خرجت كليكيت ولا حاجة وجيت فهمت معناها عملت كيما هكا، جيت كليكيت وخرجت من ال swap هذيك واخترت حاجة اخرى. مثلا انا نختار اي حاجة اخرى، مثلا هالشمس هذيا ولا je sais pas. هاكي جاتني لهنا. Donc هذه نجم نحركها هنا ونحركها وين ما نحب و je peux la supprimer. Donc انا ما اي امور ça y est ريقلت اموري. Je vais la supprimer. باهي انت يا مدام تو كان تشوف مش تلقى هذايا اللي اخترته انت اللي زدته كي ما عملتش sweep تبدلت الوقت نتاعها. ريت انا وقتاش الوقت نتاعها لازم يدخل دخل في قبل ب seconde. انت en principe كي انت زدت كي عملت كيما هكا و intégrيت هالشمس ولا intégrيت هذيك مش تجيك مثلا في اخر. ريت وين جاتني في الاخر انا لهنا. معناها هذه الشمس هذه ما تدخل في ما تجيني في ال slide نتاعي كان بعد les 4 secondes. شوفوها هيك ما فهمت هذيك الشمس ما هو تظهر لك الشمس هذيك كان بعد les 4 secondes. Donc انا pour résoudre ce problème-là شنو مش نعمل؟ هذه الشمس هذيك اللي انت جاتني كي انا نحبها تجي في ال seconde الاولانية ولا قبل ريت في l'axe de temps تاعها. Donc مش تهزها صحيت مش تهز l'axe de temps تاعها وتحطه وين تحب انت تجيك. Donc لهنا مش تولي هيك كيما هكا. به l'entrée نتاعها شوف نجي نشوف زاده هال شو اسمه البرق كيفاش دخل بال façon مثلا باليد كيما هكاك. انا لهنا تقول لي شبيها ما دخلت ما جيتش كيما هكا. انا نقول لك لهنا في les paramètres تاع التصويره هذه مش نلقى l'animation مش animation plutôt سامحني les effets باش هنا باش نختار l'effet كيفاش معناها التصويره هذيك نحبها elle intègre ريتا فما l'entrée كيفاش نحب التصويره هذيك elle intègre slide نتاعي والا في l'exit كيفاش نحبها تخرج من slide نتاعي. واضحة. Donc انا par exemple نحبها تدخل بال façon مادام شمس نحبها تدخل بال façon هذه والا نحبها add hand. ريت add hand معناها تزيد هيك اليد كيما اللي ريتوها انتم الساعة في الاخرى. واضح. Donc هذم les animations انت اللي تحب تختارهم. هذوما باش نجيوهم pas à pas. Donc انا لهنا اخترت pops ونقول لها OK كيما هكا. Donc باش نجي نشوف توا في ال play نتاعي. شادي فين l'OK madame؟ فين l'OK اللي فزت عليها ضغطتي عليها انت؟ به عملتي l'effet وفين l'OK؟ Effet ما فيهش OK. هي انت كي تختارها هكايا هي par défaut ça y est Ça y est voilà تسكر وبرا. OK فهمتك. انا نعملو add hand مثلا نزيدني ال hand هذه هكا hand 1 ونشوفها انا شنو مش تعطي من بعد.